هذه فرصة الآن للتقرب إلى الله بالنوافل. نحن لا نتكلم عن الفرائض، لا شك الفرائض في هذه الأيام أجرها عظيم جدا، قدر ما تستطيع استثمر هذه الأيام بما يعود عليك بها بالخير، منها بالخير قدر ما تستطيع، ومنها الصوم ما عدا اليوم العاشر كما قلنا إنه يوم عيد لا يجوز صومه، أما الأيام التسعة فيستحب صومها، أو يكثر من التسبيح والتهليل والتكبير في هذه الأيام، كله خير. فالقصد أننا نستثمر هذه الأيام قبل أن تضيع علينا، لأن فرصة، والفرص فواتة، يعني بعد 9 أيام تقول راحت خلاص. فالآن فرصتك وفرصتي أن نستثمر هذه الأيام بالذكر، بقراءة القرآن، بمراجعة الحفظ، بر الوالدين، بالإحسان إلى الجيران، بصلة الأرحام، بالصدقة، بالصلاة وغير ذلك من الأعمال المباركة. صلى الله تبارك وتعالى يتمم علينا بخير.